ماذا يعني وجود لعاب على وسادتك عند استيقاظك من النوم؟ وهل يشير ذلك إلى شيء خطير؟ وهل تساءلت يوما ما هي أضراره؟ وما سبب حدوثه؟ وما هي طريقة علاجه؟ سنجيبك في هذا الفيديو عن كل هذه التساؤلات، ولكن قبل أن نبدأ فضلا وليس أمرا صلي على النبي وادعمنا بإعجاب لنستمر بتقديم المزيد من الفيديوهات المفيدة. وإذا كنت تعاني من هذه المشكلة اضغط لايك للفيديو، ولو كنت من المشاهدين الجدد لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. هل تتساءل دائما لماذا توجد طبقة رقيقة من اللعاب يتدفق من فمك عندما تستيقظ في الصباح؟ أنت في هذه الحالة تعاني من سيلان اللعاب أثناء النوم، ويحدث للعديد من الأسباب ومن الحالات الشائعة بالنسبة لمعظم الناس، ولكن غالبا تشير إلى حالة خطيرة. تعريف سيلان اللعاب أثناء النوم هو أحد اضطرابات النوم التي تجعل الشخص يشعر بالحرج أمام الآخرين، وغالبا ما ينتشر بين الأطفال في مرحلة نمو الأسنان، ويحدث أن يسيل لعاب الطفل في اليقظة أو أثناء النوم، ولكن مع الباقين الوضع يختلف تماما، حيث بعد الاستيقاظ تلاحظ بأن الوسادة رطبة، وقد يحدث ذلك بسبب الإصابة بأمراض معينة يمكن أن تزيد من إنتاج اللعاب، وهذه الحالة يعاني منها الملايين من الناس كل يوم أثناء النوم. وتعود أسباب سيلان اللعاب أثناء النوم إلى النوم على أحد الجوانب باستمرار. هل تنام على أحد الجوانب باستمرار سواء الأيمن أو الأيسر؟ قد تكون إجابتك على هذا السؤال هي سبب وراء وجود سيلان اللعاب أثناء النوم. عندما تنام على جانب واحد يدفعك لفتح فمك طوال النوم ودفع اللعاب ليسيل على الوسادة بدلا من أن يذهب للأسفل. هذه الأسباب الأكثر شيوعا لسيلان اللعاب أثناء النوم: التهاب الجيوب الأنفية. يؤدي التهاب الجيوب الأنفية إلى صعوبة في البلع والتنفس، وهذا بدوره يؤدي إلى سيلان اللعاب أثناء النوم. وتزداد الحالة سوءا عندما تعاني من نزلة البرد، حيث تدفعك للتنفس عن طريق الفم بسبب انسداد الأنف، مما يتسبب في تدفق اللعاب من الفم. الحموضة أو ارتجاع المريء. إذا كنت تعاني من الحموضة أو ارتجاع المريء قد يكون ذلك سببا وراء إفراط إفراز اللعاب من الفم، لأنها تحفز إنتاج حمض المعدة إلى المريء، وهذا بدوره يؤدي إلى اللعاب المفرط. الحساسية أو التسمم. قد يحدث إنتاج اللعاب المفرط بسبب حساسية الأنف، حساسية الطعام، التسمم الناتج عن المبيدات الحشرية. هذه الحالات غالبا ما تؤدي إلى سيلان اللعاب المفرط، وفي بعض الأحيان فإن الحساسية الشديدة أو التسمم يهدد حياتك، لذلك يجب طلب المساعدة من الطبيب باستمرار. التهاب اللوزتين. اللوزتين والغدد الموجودة في الجزء الخلفي من الحلق عندما تلتهب تؤدي إلى تقييد إنتاج اللعاب المتراكم في أسفل الحلق، ويسمى بالتهاب اللوزتين، وهو أحد الأسباب الشائعة وراء سيلان اللعاب أثناء النوم. وقد تواجه سيلان اللعاب من الفم أثناء النوم بسبب التهاب الحلق. مشاكل الأسنان. إذا كنت تعاني من التهابات اللثة والأسنان ومجموعة المشاكل الأخرى التي تواجه صحة الأسنان يمكن أن تزيد من إنتاج اللعاب. عيب خلقي في الفم. قد تعاني من عيب خلقي في الفم إذا كان الفم أو اللسان لهما حجم كبير والأسنان ضيقة، أو تضخم الغدد الليمفاوية يؤدي إلى سيلان اللعاب. والتغلب على هذه المشكلة يجب أن تحدد السبب وراء سيلان اللعاب أثناء النوم، وأفضل وسيلة للحد من هذه الحالة هي تجنب النوم على الجانب، لأن هذه الوضعية تشجع على فتح الفك مما يؤدي إلى فتح الفم أثناء النوم. تناول بعض الأدوية. هناك مجموعة من الآثار الجانبية لبعض الأدوية المحددة، هي الترويل المفرط مثل أدوية الاكتئاب العصبي ومضادات الاكتئاب، وأدوية مثل بيلوكاربين والمورفين. الاضطرابات العصبية. قد تعاني من صعوبة التحكم في اللعاب. إذا كنت تعاني من اضطراب عصبي يمكن أن يكون شلل في الوجه، مرض الباركنسون، مرض الزهايمر، السكتة الدماغية، مرض التوحد، التصلب العضلي أو التصلب المتعدد. علاج سيلان اللعاب أثناء النوم. يمكن أن يكون سيلان اللعاب راجعا إلى الإصابة بمشكلة صحية معينة، لذلك يجب أن تحدد المشكلة أولا للعثور على أفضل علاج لها، ومن الأفضل البدء بمراجعة طبيب أمراض الحساسية، التسمم، التهابات الجيوب الأنفية، التهاب اللوزتين، مشاكل
مشاكل الأسنان، الالتهابات العصبية، وما إلى ذلك من أمراض تؤدي إلى سيلان اللعاب. وإليك مجموعة من الخطوات الأخرى التي يمكنك اتخاذها لمنع سيلان اللعاب أثناء النوم. النوم على الظهر. من الأفكار الجيدة التي يمكنك القيام بها هي النوم على الظهر، لأن ذلك يساعد في تسرب اللعاب إلى الجزء الخلفي من الحلق وتجفيف الفم في نهاية الأمر، لذلك فهو فكرة جيدة. بدلا من استمرار النوم على الجوانب، سوف تلاحظ تغيير واضح وتحسن في حالتك. سند الرأس. عندما تقوم بسند الرأس عند النوم ليلا، لأن الوضعية العمودية للرأس تسند الفم وتمنع سيلان اللعاب من الفم أثناء النوم. استشارة الطبيب حول الأدوية التي تتناولها. قد يحدث كما ذكرنا، فإن بعض الأدوية تؤدي إلى سيلان اللعاب. يجب أن تتحدث مع الطبيب لإجراء بعض التغيرات في الأدوية التي لها آثار جانبية ضارة. التنفس عن طريق الأنف. التنفس من الفم هو أحد الأسباب الرئيسية لسيلان اللعاب عند النوم، ومن الشائع النوم وفتح الفم، خصوصا عندما تعاني من نزلة البرد. لذلك عند علاج الاحتقان يساعد في تخفيف الانسداد. ممارسة تمارين التنفس العميق. من الأفكار الجيدة أن تدرج تمارين التنفس العميق في روتينك اليومي. حاول تجربة التنفس العميق عن طريق الفم لتحسين أنماط التنفس والتحكم في الإجهاد وعلاجه بشكل أفضل. الحساسية. تناول أدوية الحساسية تؤدي إلى صعوبة التنفس عن طريق الأنف، لذلك حاول علاج الحساسية بطرق ليس لها أي آثار جانبية. الصبر. قبل القيام بأي شيء يجب أن تصبر لوقف سيلان اللعاب أثناء النوم. لن يحدث بين ليلة وضحاها، وقد تحتاج إلى تناول المشروبات الدافئة مثل البابونج لزيادة الشعور بالاسترخاء والراحة. أما توصيات العديد من الأطباء لعلاج سيلان اللعاب أثناء النوم هي بأنه يمكنك القيام بتمارين معينة للوجه تساعد في تخفيف عضلات الوجه وتقليل الترهلات التي تحدث للجلد عند النوم، بحيث لا تشجع من تراكم اللعاب بين اللثة والشفاه. يمكنك تدليك الوجه بزيت اللافندر، يساعد في تخفيف سيلان اللعاب أثناء النوم. ينصح بعد خلع الأسنان الانتظام على تنظيف الأسنان بالفرشاة وغسل الفم بعد كل وجبة، مع العمل على تدليك الفم قبل تناول أي وجبة. من أحد الوسائل الناجحة في الحد من سيلان اللعاب عند تناول الطعام بسرعة والانتظام على مضغ الطعام ببطء يساعد في الحد من إفراز اللعاب في الفم. تجنب تناول الأطعمة الغنية بالتوابل، لأنها تحفز من إنتاج اللعاب في الفم خصوصا قبل النوم. علاج توقف النفس أثناء النوم، لأنه في حالة مواجهة أي صعوبة في النوم مثل التنفس الثقيل، الشخير بصوت عال، الترويل، وهذه الحالات تزداد مع التدخين، ارتفاع ضغط الدم، أمراض القلب، السكتة الدماغية. حاول فقدان الوزن، لأن الوزن الزائد يؤدي إلى حدوث مشاكل التنفس أثناء النوم، وأن أكثر من نصف 12 مليون شخص في الولايات المتحدة الذين يعانوا من توقف التنفس أثناء النوم يعانوا من زيادة الوزن. لذلك حاول تغيير النظام الغذائي الخاص بك للوصول إلى الوزن الصحي الذي يساعدك في علاج مشاكل التنفس أثناء النوم. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.